كده الشباب اللي احنا هنشوفه ده يمكن غواية الحمام عارفينه، بس ناس كتير مش عارفاه. بصوا معايا هنا كده في دكارين مدرمغين بعض واكلين بعض علقه ما شاء الله. طبعا دي النتايه، دي النتايه، هما الاتنين بيتخانقوا على الباب ده. بصوا جوه بس ايه مش عايزينهم يشوفونا. الاتنين بيتخانقوا على النتايه وبيتخانقوا على الباب. ده بيضرب ده عشان ياخد الباب، وده بيضرب ده عشان ياخد الباب والنتايه، فالاقوى فيهم اللي هياخد النتايه. طبعا احنا مش عايزين الحمام يعور بعضه، لان الحمام ممكن يطير عين التاني بسبب حركه زي دي. يعني ده ممكن يطير عين التاني او التاني يطير عينيه. فانت بتبقى متابع الحمام دايما. ما ينفعش انت لو بتربي حمام سايب ان انت تسيب الحمام كده اهو. ده بص هنا اهو اهو نفس الكلام. ده عايز ياخد العين اهي اهو. هو الحمام بيحب السيطره، والاقوى هو اللي بياخد. سبحانك يا رب، احنا بنبص للحمام نتعلم منه حاجات كتير جدا. يعني بنشوف الحمام بنتعلم منه مواقف كتير وحاجات كتير جدا. بصوا اللي هنا ده حس اللي هو اللي فاز، بس انا لو سبت له ده هيخش يدرمغه، وده قد الدنيا فصحته بسم الله ما شاء الله مساعده. يعني ده خبطتين منه هيدشمل التاني، فكل سنه وانت طيب. فده لازم يتحبس يا شباب. بصوا ده يا دوبك ده طلع من العين بتاعته، راح ده واخد مكانه على طول. تمام، هيضربوا في ده وهيضربوا في بعض برضه عشان ده ياخد الواد بتاعه. فسبحانك يا رب، كل واحد بيدافع عن بيته وبيدافع عن النتايه اللي معاه. هنا دول طبعا يا شباب عشان واخدين البيت من بقاله كتير، فالحمام يعني ايه ما بيرضاش اللي هو يخش لهم. الحمام بيعمل حاجه اسمها جس نبض. يعني ايه جس نبض؟ الحمام ذكر هو عايز ياخد العين دي، فبيخش ايه يشوف حظه جه كده. يعني بيشوف دول وهم واخدين العين من زمان ولا لا. ايه يا فتحيه، هيطلعوه ويطردوه بره دلوقتي. الاتنين هيجوا عليه ويطلعوه بره، بس عشان فتحيه يعني ايه ما شاء الله بتحب الديكوره كتير، فكانت واخداه قبل كده ده. فده عيني متشحطط. ده كان بص ده لسه ما خفش. ده كان متشحطط يا عيني وطالع عينه. صلوا على حبيبنا النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. ادونا لايك للفيديو يا شباب. مش ده اللي كان لسه هنا؟ مش ده اللي احنا حابسينه؟ مين ده؟ ده واحد تاني. ده بتاع الاوضه التانيه. انا مش عارف، الاتنين سابوا. انا مش عارف. ده اللي بياكل في الاوضه التانيه عشان باين عليه بياكل اهو. صح كده اهو. ده باين عليه اللي هو اللي بياكل ماشي. وده اللي كان محبوس وطلع. اما الحمام يا شباب اللحم الفرنسي ده كله بيكون شبه بعضه كده، فانت ما بتعرفش اصلا مين فين راح جه منين، ما تعرفش الكلام ده. طبعا احنا يا شباب جوزنا جوز الحمام دول الحمد لله رب العالمين. الذكر ده كان تايه مننا ورجع لنا واديناهم لبعض. هنرمي لهم طاجن دلوقتي عشان الذكر يخنن في الطاجن، وانده النتايه وقول لها تعالي بقى كده ايه نكون اسره ونكون بيت والكلام ده. ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. هنا ان شاء الله باذن الله النتايه كانت راده على الطاجن من شويه، راده مش عايزه تقوم معانا كده ان شاء الله. يعني في امل، يعني باذن الله في امل ان هم يحصوا ويشتغلوا. وصباح الفل عليك يا بطل مصر، صباح الفل عليك يا ولا متولي. عامل ايه يا اسطى؟ اخبارك ايه؟ ايه الاخبار يا بطل؟ بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. طبعا دول الشباب تحتيهم النفاخات. ده غير اللي احنا كنا ماسكينه دول شويه يا شباب. اللي احنا كنا ماسكينه شويه اخوه ما شاء الله. نشوف بقى النفخات ان شاء الله باذن الله اليوم الجاي اللي على القناه الثانيه ان شاء الله. ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. تمام. النهارده كده فيديو قصير. اتمنى اللي ما اشتركش في القناه ديت ادينا اشتراك، ادينا لايك. صباح الفل عليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حبايبنا شباب، سلام.